مرحبا فيكن أحبائي، كيفكن؟ اشتقتلكن كتير. وصفتنا لليوم رح تكون من ألذ وأشهى أنواع الكيك، والأحلى من هيك إنه بيبورد على القلب بأيام الصيفية. اليوم رح نعمل مع بعض كيكة الجيلي أو كيكة الجيلو مثل ما بتقولوا لها، وإن شاء الله رح نعملها بطريقة بسيطة ورح يطلع معكن الطعم غير شكل، ولادكن وعائلتكن رح يشكروكن عليها، وهي الطريقة من أسهل ما يكون. ويلا تنبلش. بداية بدي عدد 3 من البيض. شرط أساسي إنه البيض يكون بحرارة الغرفة. بحط عليهم ملعقة صغيرة من الفانيليا، هاي الفانيليا أنا عملتها على إيدي، وكوب من سكر الحبيبات، ونصف كوب من زيت النباتي. دايما الكوب يلي منبلش فيه منكمل فيه. رح حط عليهم كمان كوب من الحليب السائل، وبنخلطهم كلهم مع بعضهم. اذا مش متوفر الحليب السائل مش مشكلة ابدا، حطوا كباية من المي مع ملعقتين من حليب البودرة كمان بيمشي الحال. هلأ بدي احط دقيق القمح، بدي تقريبا كوب و3/4 من دقيق القمح او الطحين، وملعقة طعام من البيكنج باودر، هيك بيكون شكل العلبة، ونصف ملعقة صغيرة من البيكربونات الصوديوم، كمان هيك علبتها بيكون عليها مكتوب مكرر للطعام، ونصف ملعقة من الملح. هلأ بحركهم كتير منيح مع بعضهم. وظيفة الملح انه بيوازن النكهات. هلأ بحط عليهم نصف ملعقة طعام من البرش الحامض. انا بأي كيك بحب حط برش الحامض، حتى لو بكون حاطة فانيليا ما بستغني عن برش الحامض، بحس النكهة بتطلع اغنى، بيطلع لها نكهة خاصة. هلا من بعد ما خلطتن كتير منيح بجيب عندي البايركس، رح ادهنها بالزبدة. باخد عندي مكعب الزبدة بهالطريقة. هيدي الطريقة كتير سهلة، ما بتخليكن توسخوا فرشاية او تتغلبوا وتدوبوا الزبدة، لا خلص هي بالكيس، هي بكرتونتها، مرقوها على كل الصينية وبس. ما بتاخد منكن يعني يدوب ملعقة صغيرة واقل كمان. البايركس يلي انا مستخدمته هون الحجم الكبير. بفرغ كل الكمية، ما رح ينزلوا معي بالشوبك، رح اجيب سباتولا، بالسباتولا بينزلوا عندي لاخر نقطة. طبعا فيكن تستخدموا اي نوعية كيك انتو بدكن اياها او اي وصفة كيك انتو بتحبوها، بس هيدي اسهل وصفة انا حطيتها بين ايديكن. بالنسبة للفرن، الفرن درجة حرارة 180، شاعل بس من تحت. اول ما بيتحمر الاطراف بشعل من فوق، بياخد لونه وبطلعه. أخذ معي وقت تقريبا 35 دقيقة. بهيدي الأثناء رح أحضر للمهلبية أو القشطة. رح أحط عندي بالكاسرول 3 أكواب من الحليب السائل. طبعا نحن بعدنا عم نستخدم نفس الكوب. برجع بقول إذا ما عندكن حليب سائل استخدموا البودرة، مش مشكلة أبدا. بحط على الحليب السائل 3 ملاعق طعام من النشا أو الميزينا أو الكورن فلاور، ونصف كوب من سكر الحبيبات، وعلبة قشطة وزن هالعلبة 170 جرام. استخدموا أي نوعية قشطة انتو كمان بتحبوها. رح بحط عليها ملعقة صغيرة من الفانيليا وبحركهم. رح تحسوا أول شي إنه القشطة فرطت، ما تخافوا أبدا. هلا على النار بترجع بتمسك والقوام كله بيمتزج مع بعضه. حطيتهم عندي على الغاز على نار قوية، وبتم حرك فيهن. بهيدي الأثناء الكيكة عنا استوت ما شاء الله، ما بحكي لكم على ريحتها، لفت البيت. أنا بقول نزلت لتحت على الشارع الريحة، خاصة برش الحامض اللي حطيناه فيه لسه عززت الريحة أكتر وأكتر. شايفين هاللون الذهبي الحلو اللي أخدته؟ بهيدي المرحلة أنا بكتفي وبطفي على الكيك. وبنفس الوقت هون عندي القشطة بلشت تتقل، شايفين كيف؟ بطفي تحتها كمان. هون بشيك أنا على الكيك، بشوف بالسكين إذا طلعت السكينة ناشفة معناتها تمام. طبعا الكيك عندي سخن
مهلبية عندي سخنة، كله سخن بسخن. إذا بتحبوا اتركوهن يبردوا لسه بيطلع معكم القوام متماسك أكتر وأكتر. اتركوا بس الكيكة تبرد مش المهلبية. المهلبية حطوها سخنة على الكيك. بعد ما سكبتها كلها بحركها تيكون السطح مستوي كله عسوات بعضه. صار عندي طبقتين، الكيك والمهلبية. وهون رح أحضر للجيلي أو الجيلو. أنا جايبته نباتي، رح استخدم 4 علب. برجع بذكر البايركس عندي حجم كبير وطريقة تحضيره مكتوب تحت العلبة. بعتقد كل ظرف بده كباية من المي المغلية. رح احط الجيلي بهدوء لأنه مثل ما ذكرت المهلبية عندي لسه ما بردت كتير منيح، يعني يدوب إلا ربع ساعة مش أكتر. فسكبت كل كمية الجيلي. ضل عندي شوي صغيرة بالبريق مثل ما شفتوا، بسكبهم عندي بكاسة على جنب. مش مشكلة، زاد عندي بس هيدا الكمية القليلة، الولاد كتير بينبسطوا عليه. وهون عندي صينية الجيلي صارت جاهزة، صينية كيكة الجيلي. ما بحكي لكم قد ايه الولاد كانوا محمسين تياكلوا منها، كتير كانوا مبسوطين على المنظر وعلى الريحة يلي طالعة من المطبخ. كان الشغل ممتع صراحة. طبعا إذا ما بدكم تدهنوا القالب بالزبدة فيكم تدهنوها بالزيت وترشوا طحين كمان، يلي بيريحكم اعملوه، ما رح يأثر أبدا. هون أنا حطيت الصينية عندي بالبراد، فيكم تحطوها لعند ال6 ساعات، بس أنا تركتها لتاني يوم صراحة. هون تاني يوم كانت متمسكة عندي كتير منيح. رح بلش أقطعها بالسكينة. طبعا قطعوها بالطريقة يلي انتو بتحبوها. إذا كانت الصينية عندكم مدورة كمان قطعوها على شكل مثلثات، على شكل البيتزا كمان بيطلع شكلها حلو. فرح أقطعها أنا مربعات مثل ما واضح. كبرت القطعة لأنه صراحة ما بتشبع، يعني قد ما تكون القطعة كبيرة بتحسوها خفيفة. يعني هيدي الكيكة عن جد بتلبق كتير لأيام الصيفية، بتحسوها هيك بتبورد على القلب، بتنعش. شايفين المنظر ما أحلاه؟ 3 طبقات، المهلبية الباردة والجيلو البارد والكيك يلي متشرب من نكهة المهلبية. الولاد العيلة كلها كانوا مبسوطين وكانوا متحمسين تيدوقوها. برجع بذكر انه فيكن تستخدموا اي خليط كيك انتو بتوثقوا فيه وبتحبوه، وفيكن تعملوا كمان خليط الكيك بالخلاط او تضربوه بالمضرب الكهربائي. بس انا دايما بحب اقدم ابسط الطرق تالكل في يعملها، وما تعتلوا هم بابسط الاشياء بيطلع معكم اطيب الاكلات والحلويات. واكيد لازم ندوق ونعطي رأينا. ما بحكي لكم الطعم كان اكتر من رائع. بنصحكم جربوه واكتبوا لي تحت بالكومنتات، حبي اعرف رأيكم. صراحة كيكة جدا بسيطة وما بتعذب وما بتاخد مجهود بالنسبة للطعم الطيب يلي حصلنا عليه بالاخر، وشكله كمان شيك. يعني فيكن تعملوه وتاخدوه معكم هدية لعند حدا، لعند أهلكم، لعند أهل أزواجكم، فحينبسطوا كتير. وهون حبايب قلبي أنا رح أنهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا حبيتوا هالفيديو. إذا حبيتوا ما تنسوا تتركوا لايك. وهلا بقلكن إني بحبكن كتير وبشوفكن بفيديو جاي إن شاء الله. باي.